trouve que الافلام المدبلجه التركية المدبلجه بالعربية ما تتفيدناش كاع وما تتعطيش une valeur ajoutée، وتنظن انهم تيقبلوا باش يدبلجوها بالدارجة ما غالياش بزاف، donc مع la publicité تتمكنهم من يربحوا الفلوس. اختي لا علاقة مع مستوى العيش المغربي، هاد المسلسلات اللي كيديروا ما مسلسلات ما والو اختي. بالنسبة لي انايا هاد المسلسلات اللي كيديروا في التلفازه كاملين المدبلجه، لا هنديه لا تركيه، لا ما عندها حتى شي، ما كتفيد حتى شي واحد، ما عندهاش une valeur ajoutée. فاش الا شفتي شي فيلم ما تتستافد بوالو، justement غير تيكلخك وعقلك ما تيتحركش، تتبقى غير متبع القصة. هاد المسلسلات ديال التركيين مشاو، خاصنا شوية المسلسلات الدينية باش الانسان يوعى يرجع للاصل ديالو، ياك حنا ما كنتفرجوا في هاد الافلام الابناء ديالنا وبناتنا كلشي تكلخوا مع هاد المسلسلات، كلهم مقابلين على الانترنت ومدبلجات كلشي، لا ناس كبار لا دراري صغار لا les jeunes لا الشباب لا الشابات، ما كتنفعهم بوالو، فيهم شي مصطلحات بحال كتهضر في الزنقة، داكشي زنقاوي، ما كاينش شي حاجة اللي فيها الافادة كيستافدوا منها الناس. اللي غادي مسلسل كتشوف قصة فيها استفاده، فيها شي حاجة زوينة اللي كتنفع عباد الله، فهمتي؟ هاد المسلسلات ما كينفعوا والو، كيوريوك قصة كاملة اش فيها، واحد كيبغي وحده كيهضروا انا ديت هادي، انا جبت هذا، انا خديت هادي، ما كينفعوا حتى شي واحد، كيضروا عباد الله في دماغهم وكيضيعوا لهم حتى وقتهم.